إذا يا عمي بدهم يعطوا مساعدات لجوزي على عائلتي يعطوا مساعدات، يعني شو ما كان يكون مثلا، بتعرفوا انتم موظف الدولة او حتى موظف بشركة خاصة بيقبض على اولاده، بيقبض على عائلته، كل هيدا الامور. بعد ما تزوجته ما قال لها بدي اياكي تعطي بما تكفي درسك، لا بدي كل شيء عندك سنة شهادة بيقعد في درسك.